السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. إذا كان عندك صوبة من هاي النوعية وتريد تبدلها فتيلة، فالأمر كلش بسيط. أول شي إنه تخرج الريطة مال شو اسمه هاي اللي هي تكون هنا، فقط تخرجها. تفتح عندك اربع براغي، هنا برغي، برغي ثاني، وجهة ثانية ايضا برغية. اكيد انت هذول الاربع براغي تخرج مالتها الجامة، بعدها ترفع بالاعلى، راح تخرج عندك كالتالي. هاي هي هاي. الان راح تلاحظ عندك ثلاث براغي، فعملية فتحها تحتاج سبانة رقم 7. هاي 7 حصرا، 7، كل السبعة، كل الفتايل أو كل الصوبات هي رقم 7. فتجي تفتحها بإيدك فشي عادي، بعدين بس تحركها. طبعا هاي نوعية من أسهل أنواع استبدال الفتيلة، اكو نوعيات شوي مشكلة. بعد ما خلصت هسه هيك، هسه تلقيها طابعة شوية عندك يمنى يسرى. خرجت، هاي هي الفتيلة القديمة. الحلو قلت لك هاي اسهل انواع استبدال. ليش؟ لان اذا تجي تلاحظ هنا، هاي اذا تجي تنزلها، شوف عندك هاي حلقة، فمجرد راح استخرج هاي الحلقة. شلون استخرج الحلقة؟ جيب التركيب مالتها، خليه مكانه مخصص هنا، مكانه مخصص هنا، شوفه، واضغط هاي. الان هلا بس تفرها، تلاحظ هنا، شوف هاي السكة هنا عندك، بس فرها هيجي تخرج، هاي خرجت. او عندك الحلو يا ساسة، راح اخرجها تخرج جهة ثانية، شوف هاي خرجت. الان استبدال ليش حلو؟ شوف هاي الحلقة ورجعت بسامير، فانت بكل سهولة تقدر تعقجها. هاي هيجي تروح تجيب فتيلة عليها، هاي خرجت هاي الحلقة، راح ترجع تشدها انت الشد عكس. هاي عندك الفتيلة نوعيتها، تقدر تروح تجيب عليها وترجع تشدها.